السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بغا ندير لكم تقديم الفيديو في هاد البلاصة هادي وانا كنشرب هاد العصير اللي قدمت. والله يا البنات الا تشربيه بلا سكر كيجي زوين، بهاد النكهة هادي ديال الكركاع واللوز بلا ما تحتاجي تضيفي ليه السكر. نتمنى يعجبكم الفيديو، خليكم مع المقادير وتتمه الفيديو. كنحتاجو واحد جوج حبات ديال التفاح، كنحتاج واحد الحبة ديال الحامض، ليمون الحامض، نحتاج واحد جوج حبات ديال الخوخ، نحتاج واحد ثلاثة حبات ديال الليمون، كنحتاجو شوية د الكركاع وشوية د اللوز، كنحتاجو ايترو لا ديال الماء، عندي دابا غير نص لتر. درت هنا نص لتر ديال الماء، كان عندي هنا ايترو لا ربع، درت نص لتر ديال الماء. كنطحنو كلشي، بقاو معايا. ما غنديرش هنايا السكر حتى نشوف، نحيد شي كيسان عاد ندير السكر، وانتم ضيفوا السكر. من بعد ما كطحنوه كتصفيوه، بقاو معايا نصفيه قدامكم، لانني درت التفاح وقشورو، درت الخوخ والقشور ديالو، دونك البقايا اللي تتبقى ديال القشور ديال اللوز ديال الكركاع تما نصفيهم. بقاو معايا تنصفيو. هانتوما بعد ما صفيتو ها النتيجة ديالتو. كيجي خاطر كيجي خاطر، واخا ما درتليش السكر جات فيه ديك النسمه ديال اللوز والكركاع بنوه. الا بغيتو ديروا ليه السكر ديروا ليه السكر، انا ما درتليش السكر وخليته خاطر. الا بغيتو تجريو اكثر من هكا هاد المقادير اللي عطيتكم ديال الفواكه ديروا ايطرو ديال الماء، انا درت غير نص ايطرو ديال الماء. نتمنى يعجبكم وتجربوه. وصلت الى نهاية الفيديو، مع السلامة، الى فيديو اخر ان شاء الله. دمتم في رعاية الله، مع السلامة.